يمكن كتير من الساده المشاهدين امبارح بعتوا لي بعد الحلقه وقالوا لي اثقلت على نفسك واثقلت علينا. احنا بايدنا ايه بس؟ مش في ايدنا حاجه. انت عمال تقول كلنا مقصرين كلنا مقصرين، طب نعمل ايه بس؟ قول لنا نعمل ايه؟ الحقيقه ان احنا نقدر نعمل حاجات كتير. الحقيقه انه موسى ابو مرزوق في تصريحات هنستعرضها في حلقه اليوم بالتفصيل، وهنستعرض ردود اذرع النظام بالتفصيل. موسى أبو مرزوق قال الحقيقة كاملة، وقال إن مصر تستطيع إيقاف هذه المذابح فورا في يوم واحد، وهذا ما حدث على يد الدكتور مرسي رحمة الله عليه، رغم أن الكل يعلم أن مرسي لم تكن كل أجهزة الدولة تسانده، مخابرات ضده والجيش ضده والداخلية ضده وأمن الدولة ضده وكل مؤسسات الدولة العميقة ضده، ولكنه استطاع إيقاف الحرب في يوم لأنه كان يمثل مصر، ومصر تستطيع إيقاف الحرب في يوم. إحنا مسؤولين إن إحنا ما بنضغطش على النظام بتاعنا وما بنضغطش على دولتنا عشان توقف هذه المذابح، وهي تستطيع أن توقفها بيوم، لكنها راضية عن ذلك، أو على الأقل خالص إن لم تكن راضية فهي قابلة وموافقة لذلك. عرفت إحنا نقدر نعمل إيه؟ نقدر نعمل زي ما هم بيعملوا بمنتهى البجاحة. والحقيقة أنا بتعجبني جدا فكرة صراحتهم المطلقة، صراحة مطلقة. لو كان أي حد عندنا في مصر طلع قال الكلام اللي احنا عرضناه طيلة العشر شهور على شاشات الإعلام العبري من اقتلوا الفلسطينيين واغتصبوهم وجوعوهم كان زمان الدنيا بتتشال وتتخبط، لكن لأن المتطرفين هناك يتمتعون بحقوقهم كاملة، لو أي شيخ في مصر طلع قال كلمتين بس ينصر بهم اخوانه تجده تاني يوم متعلق من رجليه في امن الدوله. انت جرايين انت جالك حاجه في عقلك، لكن هنا الجميع في اسرائيل يتكلم باريحيه، حتى ان ذلك الممثل او ذلك الفنان عوفر ليفي طلع واتكلم وبمنتهى الاريحيه وقال يا جماعه خلصوا عليهم، اضربوا ايران واضربوا تركيا واضربوا كل واحد من المعاليق العماليق بتوعهم اللي هم بيسموهم العماليق. اقتلوهم فورا، واذا استدعى الامر انكم تستخدموا القنبله الذريه لا تتاخروا. كلام واضح زي عين الشمس، مستند على ايه؟ مستند على التوراه. ايوه يا سيدي، هم مؤمنين بدينهم يا سيدي. الايمان بالدين ده حاجه مش عيب، الايمان بالدين ما تستخدمش قصاده امن الدوله، الايمان بالدين والعقائد تحرك الشعوب زي ما ترامب بيتحرك في أمريكا باليمين المتطرف بتاعه إيمانا بالعقيدة، وكان أول مرة يروح يعمله أول زيارة له بعد تنصيبه ذهب إلى الكنيسة. المعتقدات يا سادة اللي انتوا بتحاربوها في كل لحظة والتانية. اتفرج يا سيدي على الفنان الإسرائيلي وهو بيطلب أنهم يضربونا كلنا بالقنابل الذرية. سيرتون زميواد ومقدش بميوخاد לראש הממשלה שלנו, האהוב והנכבד, האהוב על כולם, במיוחד עליי. תמיד רציתי לומר לך כמה מילים טובות, שבאמת אתה המנהיג הכי טוב שהיה לנו. אוהבים אותך, מכבדים אותך, ואתה נחשב ונערך מאוד מאוד מאוד. רק אתה ראוי להיות הראש הממשלה שלנו. הייתי רוצה לבקש בקשה. אנחנו לא צריכים לחכות לשום אומה שתגיד לנו מה נעשה ומה נפעל. לנו יש את מלך העולם. אתה מאמין בן מאמין, אנחנו מאמינים בני מאמין, אין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. אבל אתה יודע, אם הייתי יועץ שלך, אם יורשה לי, אם תרשה לי להיות יועץ קטן שבקטנים, או רמטכ"ל לרגע, או חבר שלך לרגע, אני עופר לוי, אני אומר לך, אם יש לך אטום תתחיל בתימן, באיראן, כל שונאי ישראל, טורקיה, תשמיד אותם. זו מצווה מהתורה. אל תפחד מכלום. אתה מצווה מהקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה. מחו תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. זוהי מצווה, ואתם, הצבא הקדוש הזה, עושה עבודת קודש. לא לפחד, לא מאף אחד. לא מערב רב, לא משונאי ישראל, לא משהם מנסים להתנכל לנו.
זאת כיפה, כי אני יהודי מאמין. זו הקסדה שלי. אוהב אותך, מעריך אותך. תפתח במלחמה, זו מלחמת העולם האחרונה. אנחנו לפני משיח. הגאולה בפתח. מחו תמחה את זכר העמלק מתחת השמיים. אטום על כל שונאי ישראל. ואל תדאג לאטום, הוא לא יבוא עד אלינו. הוא יחסם עם המלאכים. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ביבי היקר, נשיקות וחיבוקים. وبنهيها بالبوسة. كلام واضح جدا مستند إلى ما يؤمن به من هذه التوراة، إنه اقتل العماليق، العماليق العرب، واضربهم بالقنابل الذرية، اضرب إيران واضرب تركيا واضرب كل حد من العماليق. ومستند إلى التوراة، والله القدس يحميك. ما عندهمش مشكلة يا جماعة، ما عندهمش مشكلة. هذه حرب عقيدة، هذه حرب عقيدة. أي حد يحاول ياخدك في سكة تانية هذه طريق خاطئ. هذه حرب عقيدة مستندة إلى ما يؤمنون به. ليه نتنياهو بيحارب الدنيا كلها؟ عشان يرضي بن غفير وسموتريتش، مش عشان حكومته بس، مش عشان يفضل هو رئيس الوزراء بس، لا، إيمانا منه بأن هؤلاء هم الحق، وأن هؤلاء هم المنصورون من رب بني إسرائيل. هي حرب عقائدية لا شك في ذلك، ولكن احنا عندنا لازم نميحها، لان العقيده بتعمل مشكله مع انظمه الحكم، العقيده بتعمل مشاكل مع انظمه الحكم، فلازم نلغيها. بيحاولوا كل الوقت انهم يخوفونا، زي ما الراجل بيطلع يقول لك اضربوهم بالقنابل الذريه، وامريكا تبعت حامله الطائرات، ويبداوا يرهبونا ويخوفونا وينشروا السيناريوهات الفظيعه، والطائره F-22 اللي محدش بيشوفها، والطائره اللي مش عارف 35 اللي محدش ايه، وفي الاخر لما بينزلوا ارض المعركه بيتاخدوا ورا مصنع الكراسي. امريكا حسب ما انا عشت يعني في عمري ده لم تحقق انتصارا واحدا. حتى الانتصار اللي عملته في العراق بعد خيانه في الجيش العراقي وانسحابه خرجت مهزومة، وخرجت تجري بعد أن تلقت الضربات من المقاومة. في الصومال الجيل الجديد ما يفتكرش، الطيارين الأمريكان اتخذت جثثهم واتسحلت في الشوارع. في فيتنام زي ما تسمعوا في التاريخ خرج الأمريكون الأمريكان وهم مهزومون يجرون أذيال الخيبة. في أفغانستان مرة واتنين يخرجوا وهم منهزمين. لا تغرنكم، أمريكا مش هي ربنا.